لا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد والسطح. هذا الخانات هنا، قفص سوينا هنا. طبعا ها حاط له قصب على مود بارد. هاي الدايات سوينا لها قفص. شوفوا شلناها، بعد شلنا طلعناها من الخانات. كل ظل عندي بس كم زوج ذني يدرون بين ذن الفوط هنا. بعد طبعا واحد بنات الفطمت انا. هاي ظل شوفوا جواها هم بيضة. هاي شوفوا جواها بيضة، وهذني هم كان جواها بيضتين، وحدة خربت وحدة فرخت. شوفوا هم فرخن بس 3 ازواج ظلن بيهن. طبعا مطلع لكم اريد اطيرهن. هذا شوفوا مطلع هذا شوي خفيفات. شوفوا طبعا هو الجو حار. على مودكم اطيرهن. هذا شوية خفيفات يطيرن. شوفوا لا والله هذا بيهن. شوفوا كلهن ما يطيرن. قال هذا بيضة هنا عدي، وهنا هذا شوفوا الطيور. شوفوا صعدا طيرها لكم شوية، صرنا هواي ما طير لكم. هاولك هذا يريد يصعد ولك تطيح والله. شوفوا الطيور صعدا. شوفوا صعدا، وهذين طيور قويات. لا جاي يشوفونهن. طبعا الجو حار ولك هسه جات وياكم حبايب قلبي. هذا الا راد يصعد. شوفوا دق الا يريد يصعد. هذا الطيور. حطيت خطيه شوية، الجو حار فعلا. شوفوا بيضة. اطلع ولك اطلع كمل اطلع ولك. هذا الطيور تخاف من يمه. شوفوا طارت كلها. ليش شديت الباب؟ شو هذا اليوم ويانا هيار نهير. طبعا حبايب قلبي جبت علاج للطيور. هذا شوفوه، هذا خلطة طبعا من البيطار. هو خلطها لي تقريبا 5 أكياس، من 5 أكياس هيك، يعني 5 أنواع من العلاج لكل الأمراض. أما من التنفسية، إذا طيور إذا عندك يعني تسخن ما سان يعني بيهن عندي شو سخنين ماش بيهن. قلت له هن يطلع عندي شوف حتى حب أصفر. قالوا هم العلاج شغال، يعني خوش علاج زين. شو هذا جبتن ب3000. حطيتهن ويا الماي. طبعا البار حطيتهن، وهسه اليوم هم اعطيهن. طبعا تي شربة شراب، يعني اذا عندك سرنجة مازقة. اما اذا تريد تخليهن ويا الماء. طيب قبل مثل ما قلت لكم، اما تريدونه يعني بسرنجة ذا مثلا هسه
عندي مو كلش يعني، بس هذا لمدة 3 أيام يعني عزله بخانة بهاي، واخليه يعني هيجي اخليه له بقطارة مثل هاي، واخلي له يعني ترسله. هو كل خاشوقة مات شاي على هذا البطل بالربع يعني تترسه وتخلي له خاشوقة مات شاي من يمها. لا العلاج مثلا هذا الطير لمدة 3 أيام يعني تخلي له. وإذا عندك لا والله مثلا تحس بين تعبانات مثل هسه الطير شوفوه عنده مثلا بين هسه هاي الطيرة هاي شوفوها، هاي الطيرة شرفها انا مو تعبانة كلش زين. بس لا والله التعبان خليه اعزله. هسه راح تعزله بخانة. طبعا البارح عزلته وطيته دورج بالليل طلعته يعني الخانة حارة. والخانات ليش طلعت الطيور من سويتين القفص يعني صاروا حارات قام كلش قامش ما يحر الجو يحرن الخانات. الطيور نزلت مشتلة كلش. طب وجهه كلها شوفوا تعبانة كلش. طبعا هذا الحمد لله شكرا يعني صحات فول ما بيهن طير يعني تعبان له هاي، لأن الطيور تمرضن من الخانات. هاي الخانات حارة. أنا قلت للبيطار قال دائما التنفسية والهاي من الوقرة يعني يسوون وقرات حارات يعني يطلع. فتحني البيبان يطلع هذا الطيور فسرها من الخانات. هاي الأمراض كلها طبعا الخانات كلهن للبيع راح تبيعهن كلهن. انباع شو اسوي بيهن بس يفرغن ظل عندي. هسا الطير نعمة يعني زين. اول بار حطيته علاج بس ان شاء الله اجيبه بوحدة من الخانات واترسله يعني قطارة اخلي بيها علاج واخليها لي لمدة بعد يومين اشيل العلاج من يمه. ذني بيهن مطوردات هذا بيضا بين ذن الزوج هاي مطوردة الطيرة تريد تبيض على اكثر. وبين هاي الطيرة هم مطوردة هاي البدانقة بس نفس يعني تعبان كلش. شو شي طيرناهن. شو هذا الطير نسد الباب ونوريكم الأرافل. شوفكم هنا يم الأرافل. أنا هذا عزلت أنا وين الأرافل هذا المفوطات كبير. هذا عندي شوية هم الزغير هذا جناحه مخلع الجناح هاي صفحة شلون ما يقدر. هاي عندنا بيضت شوفوها نعمة بيضت. هاي تريد تبيض شوفوها كلش تريد تبيض. وهذا هم مطوردات جبتنا شوفوا مطوردات يعني نعمة. الأرافل إذا بيضا هذا 3 أزواج لكن طبعا كم هم من 5 فرخات جيت وياهن بعد على مود نقوم نطير بيهن ونتونس عليهن. طبعا حبايب قلبي قناة صديقي عباس الكوفي لا تنسونه اشتركوا بقناته ارتغلي لكم اول تعليق. يلا حبايب قلبي وصلنا نهاية الفيديو. طبعا الجو حار كلش.